بسم الله، تفضل تفضل تفضل. وحده. وين؟ ايوه. العدد تاع المسجلين في هذه المكاتب المتنقلة، عندنا مكتبين، مكتب رقم 3 والفيه 395 يعني مسجل، وفي المكتب الرابع 346. هذه المكتبين تاع البلدية تاع سيدي مخلوف يعني في المكاتب المتنقلة، يعني المجموع تاعهم يعني حوالي 1038 يعني مسجل. ان شاء الله هذول اللي انتخبنا عليهم ان شاء الله يكونوا ان شاء الله يكونوا فائزين ان شاء الله، وان شاء الله يخدموا لنا العباد والبلاد، وان شاء الله نطلبوا منهم كل الوسائل ان شاء الله اللي نطلبوها منهم ان شاء الله يقدموها لنا ان شاء الله. رانا نطلبوا من الشعب انه يتخير شباب مثقف وقادر على المسؤولية هذه.